السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جمعہ کو کسی بھی وقت یہ تین دعائیں پڑھ لیجئے. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو تین ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں، جو بھی ان دعاؤں کو پڑھے گا اللہ ان کی قسمت کو ایسے چمکائے گا کہ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا، ان کا ہر مقصد پورا ہوگا، اللہ رب العالمین ان کی ہر دعائیں قبول کرے گا، ان کی بڑی سی بڑی پریشانیوں کا حل ہوگا. لہٰذا ان دعاؤں کو ایک مرتبہ ضرور پڑھ لیا کیجئے. وہ دعائیں اس طرح ہے: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان والشرك، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم لك الحمد كما أنت أغلو، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم إني أدعوك الله، وأدعوك الرحمن، وأدعوك البر الرحيم،
وادعوك باسمائك الحسنى، كلها ما علمت منها وما لم اعلم، او تغفر لي وترحمني، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اني ضعيف فقو في رضاك، زعفي وخذ الى الخير بناصيتي، واجعل الاسلام منتهى رضاك. اللهم اني ضعيف فقوني، واني ذليل فاعذني، واني فقير فاغنني يا ارحم الراحمين. الحمد لله على سابغ نعم الله، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء، ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان الله وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني، وأنت تطعمني وأنت تسقيني، وأنت تميتني وأنت تحييني، فسبحان الله حين تنصون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت، ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة لو تأخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من سوء العمر، وأعوذ بك من فتنة الصدر، وأعوذ بك من عذاب القبر. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما، والحمد لله رب العالمين. عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك. اجعلني في جوارك من شر كل ذي شر ومن شر الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب انصرني على القوم المفسدين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي، ورحمتك أرجى عندي من عملي. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو، إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجلنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. توكلت على الحي الذي لا يموت، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم، سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة، إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء من يشاء وهو القوي العزيز. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم اجعلني نورا في قبري. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به، وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. بسم الله والحمد لله، محمد رسول الله، لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطاني ربي. بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء. بسم الله افتتحت وعلى الله توكلت، لا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله. والله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم. تبارك الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ورب الأرضين وما بينهما، والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة، وأعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء، وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاح وأوسطه فلاحا وآخره لجاجا. أسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليك. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان والشرك، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجا من الله إلا إليه الله الله ربي لا أشرك به شيئا لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم صلى الله على سيدنا محمد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا باسط يا رزاق يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا عليم يا حليم يا قريب يا خالق يا باري يا بارئ يا مصور يا الله يا حي يا قيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يصبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم إني أعوذ بك من شر كل جبار عنيد وشيطان مريد ومن شر قضاء السوء ومن شر كل دابة أو تأخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله رب العالمين يا حي يا قيوم برحمتك استغيث رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيره ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
فالله خير الحافظ وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويا راحم المساكين، ويا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي فيما رزقتني، يا حي يا قيوم يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا عزيز يا جبار يا متكبر، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب وستار العيوب، وأتوب إليه. سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر، رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدعني ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، المؤمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون يا ملك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير أستغفر الله لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له أحدا صبغا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا وكيل يا كفيل وقل رب اغفر وارحم وأنت خير وأنت خير الراحمين سبحان الله وبحمده وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بصري اللهم عافني في سمعي لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل يا وكيل يا كفيل وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ارزقني سبحان الله وبحمده اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عما سواك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. إنك أنت السميع العليم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا عزيز يا جبار يا متكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا منجا من الله إلا إليه. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. صلى الله على سيدنا محمد. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. صلى الله عليك يا نور. رحمك الله كما ربيتني صغيرا. يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك. يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مسبب الأسباب يا مقلب القلوب. ثبت قلبي على دينك. يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا باري. يا بارئ يا مصور يا الله يا حي يا قيوم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الغني العظيم. سبحان العلي الأعلى. سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم. سبحان الحي القيوم. سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وعنت الوجوه للحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان، بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم إني أسألك، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. سبحان الله وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله، ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا، لا إله إلا الله محمد رسول الله، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط، يا باسط يا رزاق يا حليم، يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور. يا الله يا حي يا قيوم بحق فتيكفيكهم الله وهو السميع العليم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله محمد رسول الله، يا حنان يا منان يا حل المشكلات، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. رب إني لما أرسلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم، سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة، إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. رب أدخلني مدخل صدق، وأخرجني مخرج صدق، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أدعوك الله، وأدعوك الرحمن، وأدعوك البر الرحيم، وأدعوك بأسمائك الحسنى، قل لي ما علمت منها وما لم أعلم، أن تغفر لي وترحمني. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل.